الفيديو النهاردة وصفة مصرية أصيلة. الفطير المشلتت كلنا بنحبه، ولكن بنستصعب نعمله في البيت علشان خطوات كتير وفرد و100 قطعة عجينة بتتحط، بنقعد نفرد فيهم كلهم، وكمان مشكلة السوا بتاعته. النهاردة في الفيديو هعلمكم أو هقولكم وهشارك معاكم اللي أنا بعمله علشان يطلع الفطير زي ما انتم شايفين طري وطعمه حلو جدا، وبفرن البيت العادي من غير أي حاجة خاصة. يعني كل الحكاية اللي احنا هنعملها هقولها لكم في الفيديو. اهم حاجة في الفطير هو ان احنا نختار نوع دقيق كويس، وكمان نريحه كويس جدا بين كل مرحلة فرد والتانية. فهو ده اللي هنعمله مع بعض النهاردة بكل سهولة. كل اللي انا هعمله علشان اعمل ال3 فطاير اللي شفتوها في الاول دي، هستخدم كيلو دقيق. الدقيق بتاع الفطير دي قوي، لو انتوا في مصر هتجيبوا استخراج 72%، او لو هتجيبوا من اي عطار قولوا له عايزين بس دقيق للفطير. وبعد كده عندي كيلو دقيق، عندي 600 ملي من المية او 600 جرام من المية، مية عادية خالص من الحنفية. عندي معلقة صغيرة من الملح ومعلقة كبيرة من السكر، وهي دي كل مقادير الفطير. ما بنحطش عليه بيكنج باودر، ولا بنحط عليه خميرة، ولا بنحط عليه اي حاجة تانية. لو حابينه مسكر زيادة يعني في سكر كده، ممكن تضيفوا معلقتين سكر بدل معلقة كبيرة. اهم حاجة بعملها سواء في الفطير او في اي حاجة بعمل فيها الكيلو على بعضه، مش بحطه مرة واحدة. انا بضيف في الميزان، لان الكيلو اللي هو بيبقى متعلب ده ما بيبقاش كيلو كامل، فبكمل عليه 1000 جرام بالظبط. وبحط بقى الملح وبحط السكر في اي بولة احنا هنعجن فيها، وهنبدأ نقلب كل المكونات الجافة مع بعض. حاجة تانية في الفطير، علشان تاخدوا فطيرة طرية وحلوة ما بتقطعش معاكو، لازم ان انتوا تقعدوا تعجنوا فيها فترة حلوة لحد ما العجينة كده تبقى بتمط، وكمان تبقى ناعمة ومفيش اي تعرجات على السطح بتاعها. انا استخدمت العجان، تقدروا تعملوها على ايديكوا. بعملها على ايدي مفيش اي مشكلة. في الاول بتبدأ كده الموضوع بيبقى صعب شوية، ولكن لازم تعملوا ده. انا مسرعة الفيديو شوية، ولكن هو بياخد مثلا على الايد ممكن ياخد ربع ساعة عجن. بعد ما بعجنها بقى زي ما قلت لكم، اهم حاجه في الفطير ان انتوا تريحوه كويس جدا. حطيت معلقه كبيره من الزيت، وملحوظه مهمه ما تكتروش في الزيت نهائي. هنستخدمه على مدار الفيديو، وكل مره هنستخدمه فيها بيبقى مجرد معلقه كبيره بس، عشان ده سبب تاني من الحاجات اللي بتنشف الفطير معاكم. شايفين عجينه الفطير لازم تبقى تحسوا ان هي ما فيهاش اي تعرجات كده، بتبقى ناعمه تماما. طيب انا هعمل 3 فطاير، لاني انا حجم الصواني عندي بتبقى 30 سنتي، فما اقدرش اكبر اعمل مثلا الكيلو على صينيتين، لان انا عندي الصواني صغيرة. لو عملت على صينيتين او على فطرتين في الصواني الصغيرة بتاعتي، هيبقى تخين كده ومكلكع في بعضه. ولكن انتوا لو عندكم صواني حجمها مثلا 35 سنتي، تقدروا تعملوا الكيلو دقيق على فطرتين. ببدأ ان انا اقسمهم، واخدوا تقريبا كل قطعة من العجينة 530 جرام. يعني بحاول اقسمهم كده بالنظر، او لو عندكم ميزان بيبقى افضل طبعا. بتفضلوا تشيلوا وتحطوا كده في العجين لحد ما يبقى كلهم على نفس الوزن تقريبا. 530 جرام، 535 كده، 525، يعني في الحدود دي. بديهم مسحة زيت برضو، ما بدلقش عليهم زيت، انا بحط في ايديا وببدأ ان انا املس عليهم وبغطيهم يرتاحوا من نص ساعة لساعة. الزبدة برضو مهمة جدا في الفطير، لان هي اللي بتديله الطعم الحلو. النوعين دول من الزبدة طعمهم حلو جدا، وخصوصا الزرقاء دي او اللبني دي، ودي انا بجيبها من الاورسبين. الاتنين موجودين في الاورسبين للبنات اللي بتسمعني هنا في ايطاليا. وطبعا اي زبدة فلاحي عندك في البيت هتديها طعم احلى كمان من الزبدة دي. اللي انا بعمله ايه، انا بحط على كل فطيرة 100 جرام من الزبدة. فبحط في كل طبق كده 100 جرام من الزبدة، وبسيبها على جنب. ما بحطش الزبدة كلها مرة واحدة، لان طبعا هبدأ ان انا افرد عجينة عجينة. فعشان كل العجين بتاعتي او كل فطيرة تاخد نفس كمية الزبدة اللي هتاخدها التانية وتطلع مظبوطة كده معايا، بحط في كل طبق لوحده. وبالنسبة لي ده بيريحني اكتر، بس انتوا طبعا اللي بيريحكم. بحط كده كل 100 جرام في طبق صغير وبركنهم على جنب.
الوقت ده بيكون عندي الفطير ريح زي ما انتم شايفين، شكل الفطير مريح خالص، مش زي ما اول ما حطيناه في الطبق كده علشان ما يشدش معاكي وانتي بتفردي. شايفين كمية الزيت اللي انا حطيتها تحت؟ نقطة، يعني ما اقل من معلقة كبيرة كمان، وده مهم جدا قلنا علشان الفطير ما ينشفش منكم. كل اللي انا هعمله ان انا هفرد العجينة، بتبقى سهلة جدا. دي طريقة التشكيل اللي انا بحبها، بتبقى سهلة من غير ما اقعد اقطع 100 قطعة عجين واقعد افرد في 100 قطعة عجين. فدي بتطلع معايا العجينة مورقة وحلوة وفي نفس الوقت سهلة وما بتاخدش وقت معايا. لو اعتمدتوا الطريقة دي بتبقى مجرد بس الوقت اللي بيتاخد منكم في الفطير هو بس الوقت اللي بتريحوا فيه العجين. وده في كل الاحوال او في اي طريقة فرد لازم تعملوه، لان الفطير لو ما تريحش كويس هتلاقوا ان العجينة بتاعتكم بتقطع كتير قوي، ما بتعرفوش تجمعوها، وكمان بيشد منكم في الفرن وبيطلع معاكم ناشف. في المرحلة دي انا فردت العجينة. في اول مرحلة كده مش مضطرين ان انتوا تفردوا العجين قوي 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 او ترققوه، يعني انا مجرد ان انا بس هفردها على حجم السطح اللي عندي، ممكن كمان تفردوها اقل من كده. وببدأ اخد نص تقريبا كمية الزبدة بتاعة الفطيرة دي. احنا طبعا قلنا ان لكل قطعة فطيرة 100 جرام من الزبدة، هاخد تقريبا 50 جرام وهبدأ افردها كده على الفطيرة كلها او على العجينة كلها، وهبدأ ان انا الم الاحراف اكننا بنعمل سينابون بالظبط. مجرد ان انا الف الاحراف على بعضها، وبعد كده هبدأ الف المستطيل ده او اللي هو ايه الاسطوانة دي على بعضها كده اكنها كورة. الفيديو موضح كل حاجة قدامكم. وانا بلف على بعضه كده داير داير، بحاول ان انا امط العجينة شوية، يعني ما تبقاش على نفس الحجم بتاعها، بمطها زي ما انتم شايفينها كده وبس. بحط بقى اخر طرف لتحت وببدأ ان انا اسيبها عشان ترتاح تاني. ونقطة مهمة قوي في المرحلة دي، خليكم مركزين كده وعارفين اي واحدة انتوا عملتوها الاول والتانية والتالتة، لان كل واحدة هتبقى طبعا ليها كمية الزبدة بتاعتها. وطبعا انتوا لما بتيجوا تحطوا مثلا تفردوا على العجينة ما بتبقوش حاسبين قوي، فبيبقى مثلا كل طبق ليه عجينته. ركزوا مثلا دي القطعة اللي انا عملتها الاول، دي القطعة التانية، وهكذا. دي تاني قطعة برضو فردتها، وزي ما قلت لكم مش ضروري خالص في المرحلة دي ان انتوا تفردوا فرد كامل. الفرد الكامل هيبقى في المرحلة اللي جاي. ببدأ احط نص كمية الزبدة وبلف كده داير داير وبسيبها ترتاح، وهكذا في ال3 قطع بتوعي. وفي المرحلة دي كل واحدة عملت لها كيس كده علشان اخد منها بسرعة ما يفردوش على بعض لما يرتاحوا. بسيبها تاني ترتاح نص ساعة. ومهم جدا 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 الراحة للفطير يا جماعة. وهبدأ بقى ان انا افرد كويس بمعنى ان انا ما خليش اي جزء في العجينة تخين معايا، يعني الاحراف بركز عليها قوي علشان ما تبقاش تخينة. بيبقى سهل جدا معاكم في الفرد لانه هو ارتاح كويس والعجينة ما بتشدش معاكم. وهبدأ بقى احط باقي كمية الزبدة، ولكن بسيب فيه يعني تقريبا معلقة صغيرة من الزبدة، ودي هقول لكم عليها دلوقتي. وابدا اطبق العجينه مثلا من الجنب اليمين على النص ومن الجنب الشمال على الباقي، وبين كل طبقه وطبقه ببدا ان انا امسح ايدي بالزبده وبحطها. وبعد كده بعملها زي الظرف كده مربع، وبعد ما بيبقى ظرف مربع ببدا اخد الاطراف بتاعته لجوه الكوره. وفي الوقت ده بكون مجهزة عندي الصينية، حاطة برضو فيها معلقة صغيرة من الزيت، وببدأ ان انا امسح بيها. بحط فيها الفطيرة بتاعتي وبسيبها، مش بفردها، بغطيها وبسيبها برضو ترتاح. نفس النظام ببدأ افرد التانية. شايفين العجينة عاملة ازاي؟ يعني طرية جدا ومليانة بابلز وتجنن كده، بتبقى سهلة جدا في الفرد وانتوا بتفردوها. ببدأ افرد بنفس الطريقة، اضمها على بعض واعملها كورة واحطها في الصينية. شايفين الصواني بتاعتي يعني مقاس 30 سنتي مش اكتر من كده. الصينية الاخيرة دي كانت مقاس اللي هي دي مقاس 28، ولكن هرجع احطها في الصينية الكبيرة علشان انا ما بحبش الفطير بتاعي يبقى ضخم شوية وبس.
بعد بقى ما ريحت العجينة هسيبها ترتاح كده على ما بكمل الجزء ده. كل كمية سبتها للزبدة قلتلكوا سيبوا فيها مثلا معلقة صغيرة كده، احط على كل واحدة منهم او كل طبق معلقة صغيرة كده من القشطة. والخطوة دي اختيارية، يعني لو مش عندكم قشطة مش لازم خالص، اكتفوا بقطعة الزبدة اللي انتوا سبتوها على الوش. ببدأ بقى اخد اول صينية انا سبتها في الوقت ده بتكون ارتاحت، وببدأ ان انا افردها. هي مش بترتاح كتير، مجرد بس ان انا بخلص فرد اخر قطعة من العجين بجيب الاولانية وببدأ ان انا افردها، لان احنا لسه هنريحها تاني قبل ما تدخل الفرن. احنا كده كل مرة بنفرد فيها العجين او بنحط ايدينا في العجين علشان نفرده، بعديها لازم نريحه. ببدأ بقى ان انا امسح ايدي بقطعة السمنة والقشطة اللي انا سبتهم كده في جنب في ايديا، وببدأ افرد بيهم العجين. بتحاولوا على قد ما تقدروا ان انتوا تفردوا العجين من النص لبره كده، ويكون كل جزء في العجين متساوي، يعني علشان تبقى مظبوطة معاكم. بسيبها على جنب وببدأ اعمل نفس الكلام في الفطيرة التانية اللي هي كانت بعد الاولى على طول. بكون برضو ارتاحت شوية وما بتغلبنيش في الفرد او بتشد معايا وترجع تاني في مكانها. باخد برضو قطعة الزبدة والقشطة وببدأ ان انا افردهم كده. بالمناسبة يا جماعة، اللي بيعمل الفطير بالسمنة بلاش، لان السمنة بتنشفه، لازم تستخدموا الزبدة اللي هي بتبقى في حالتها الطبيعية دي، مش بنسيحها. بس كده، دي اخر فطيرة انا عملتها. بعد ما خلصت الفطيرة كده فتحت الفرن على اعلى درجة حرارة وسبتها على اعلى درجة حرارة. نزلت الصاج في الرف اللي تحت، يعني اول مرحلة فوق النار على طول، ما بحطهاش فوق، بحطها تحت. وبعد كده بدخل الصواني الفرن، بديها بس لمسة بسيطة بايدي كده عشان لو كانت مثلا كشت. التريح اللي قبل الفرن على طول ده مش بيخليها تكش معاكم في الفرن. شايفين الصينية زي ما هي والفطيرة جواها بنفس الحجم. مهم جدا بقى ان انتوا تقعدوا في مرحلة التسوية دي قدام الفرن، خصوصا لو انتوا عندكم الفرن بتاعكم يعني تسويته مش قوي وما فيهوش مروحة. هتحتاجوا ان انتوا كل شوية او تفضلوا تلفوا فيها كده علشان تاخد سوا من كل الجوانب. طبعا درجة الحرارة بتفضل على اعلى درجة حرارة، واول ما بتاخد لون من تحت وتلاقوها اتنفخت كده وانتوا مش عندكم مثلا مروحة ما عملتش لون من فوق، بتفتحوا الشواية وبتقفلوا تحت مجرد ما تاخد لون بسيط. وطبعا برضو تحت الشواية بتفضلوا ان انتوا تحركوا فيها كده عشان تاخد لون من كل الجهات. بتقعد تقريبا 10 دقايق، يعني 15 دقيقة بالكتير قوي، ما ينفعش تزودوا عليها بعد ال15 دقيقة. طبعا كل ما كانت اقل من كده كل ما كانت احسن. بطلعها من الفرن، بسيبها ترتاح، بغطيها اول ما بتخرج من الفرن بقطعة قماشة علشان ما تنشفش معايا. واول بس ما بتهدى كده وتاخد حرارة متوسطة ببدأ ان انا افرد بلاستيك. وطبعا البلاستيك ده بيبقى بلاستيك غذائي ما بيسحش من الحرارة، وببدأ ان انا افردها وبحط جواها الفطيرة وبقفل عليها البلاستيك ده علشان تفضل معايا سخنة ومحتفظة بالحرارة بتاعتها، وتبقى معايا في الاخر طرية كده وحلوة. وبرضو بعد ما بعمل الاسترتش راب أو بزود برضو عليها قطعة قماشة او حتى قطعتين علشان تطلع معانا مستوية. احنا لما بنجيب الفطير من بره بيبقوا مستخدمين الفرن الفلاحي او الفرن اللي هو بيبقى الصاج اللي بيبقى فيه الشعل من الجناب ومن تحت، فبيستوي على طول الفطير وبيخرج طري، ما بيحتاجوش اي تغليف او اي حاجة. ولكن احنا علشان نعمل فطير في البيت بيبقى محتاجين بس السوا بتاعنا مظبوط شوية. بس الفطير خلص. انا عايزة اوعدكم ان انتوا هتاكلوا احلى فطير ممكن تجربوه. اختاروا بس نوع زبدة كويسة واعملوه بنفس الطريقة اللي انا قلتها لكم دي من غير تعب ولا اي حاجة. راعوا مراحل التخمير او مش التخمير، مراحل الراحة بتاعة العجينة، هي دي اللي هتخليلكم الفطير بتاعكم يجنن. كان طعمه حلو قوي. استنوا عليه لما يهدى شوية علشان تحسوا بطعم الزبدة وتحسوا بطعمه. بس اللي يفيد من الفطير عندكم تقدروا تقطعوه وتحطوه في اكياس وتحطوه في الفريزر، تقفلوا عليه كويس، يا اما تخرجوه على الفرن يعني تسخين بسيط او على طاسة او حتى في الميكرويف. اتمنى الوصفة النهاردة تكون عجبتكم وكونوا شايفينها سهلة زي ما انا شايفاها. ممكن عشان انا متعودة اعملها على طول فتكون بالنسبة لي سهلة. قولوا لي رأيكم في الكومنتات، هل شايفينها سهلة ولا لا، وكمان مين فيكم هيجربها. وبس كده، اشوفكم في فيديو جديد عن قريب. مع السلامة.